السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں آپ کو جادو کے متعلق ایک ایسا عمل بتاؤں گا کہ 7 دن کے اندر آپ کا مکمل طور پر علاج ہو جائے گا۔ اس میں آپ کو 2 عمل بتاؤں گا۔ ایک عمل وہ ہوگا کہ جو 7 دن کے اندر آپ کو بالکل کلیئر کر دے گا۔ جتنا بھی آپ علاج کروا کے تھک گئے ہیں، ڈاکٹروں سے، عاملوں سے، رقیہ کرنے والوں سے، انشاءاللہ آپ کی ساری پریشانی ختم ہو جائے گی اور آپ خود ہی اپنا علاج کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ دوسرا جو میں آپ کو عمل بتاؤں گا، وہ عمل اگر آپ نے کرنا ہوگا تو پھر آپ کو 1 ماہ لگے گا کہ یہ جادو کے سارے اثرات، جادو کی ساری بیماریاں، جادو کے سارے معاملات جو ہوں گے وہ آپ کے ختم ہو جائیں گے۔ دوستو پوری ویڈیو توجہ سے سنیں، دیکھیں۔ جادو کی جو علامات ہوتی ہیں وہ یکا یک کمزوری محسوس ہونا، میڈیکل رپورٹ ٹھیک ہونا، لیکن پھر بھی بیماریوں کا حملہ آور رہنا، جسم میں درد محسوس ہونا، قیمتی اشیاء چوری ہونا، جسم پر نیل، جسم پر داغ محسوس ہونا، ازدواجی زندگی میں تکرار شروع ہو جانا، حمل ضائع ہو جانا، ماں کے پیٹ میں بچہ مر جانا، کوئی بیماری نہ ہونے کے باوجود اگر بچہ پیدا ہو جائے تو پیدائش کے بعد بچے کو پخانے وغیرہ لگنا اور بچے کا فوت ہو جانا، فوت ہو جانے کے بعد بچے کا رنگ جو ہے وہ جامنی مائل ہو جانا، کسی کو اپنے ساتھ محسوس کرنا، نیند کا نہ آنا، گھر والوں سے شدید نفرت ہونا، جسم پر بال نظر آنا جو اس کے اپنے نہ ہوں، رزق، کام، رشتوں کی بندش، شوہر اور بیوی میں اختلافات ہو جانا، ڈرونی شکلیں نظر آنا، گوشت دیکھنا، ویران جگہیں خواب میں دیکھنا، نماز، قرآن، اسلامی کاموں کے سے کراہت محسوس کرنا، جسم، کپڑوں اور گھر کے اندر خون دیکھنا، اپنے کمروں میں سے خوف آنا، سوئی یا کسی تیز چیز کا چبھتے ہوئے محسوس ہونا، کھڑے ہوئے، بیٹھے ہوئے، سوئے ہوئے جھٹکے محسوس ہونا، یہ جادو کی تمام علامات ہیں۔ اگر آپ کے اندر یہ علامات ہیں تو یہ آپ نے عمل کرنا ہے، آپ انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اور آپ روبہ صحت ہو جائیں گے، آپ کو کوئی بیماری بھی نہیں رہے گی، آپ کو جادو کے جو اثرات ہیں جتنے بھی سخت سے سخت جادو وہ ختم ہو جائیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اول آخر آپ نے 7 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے اور سورہ بقرہ مکمل آپ نے پڑھنی ہے، 7 دن روزانہ پڑھا کرنی ہے، اور اپنے پاس آپ نے پانی رکھ لینا ہے، اس پانی کے اوپر آپ نے دم کرنا ہے، وہ اپنے گھر کے اندر بھی آپ نے اس کا چھڑکاؤ کرنا ہے اور خود آپ نے پینا بھی ہے۔ اس سے جب آپ کو پیشاب پخانہ آئے گا تو اس کے ذریعے سے آپ کے اندر جو جادو کے اثرات ہیں وہ سارے کے سارے زائل ہو جائیں گے۔ کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ نے خود تلاوت کرنی ہے سورہ بقرہ کی، اور روزانہ کرنی ہے، 7 دن تک کرنی ہے، یہ سب سے بہتر ہے۔ اگر آپ نے میری تلاوت سننی ہے تو میں اس کے اندر میری ویڈیو پڑی ہوئی ہے، سورہ بقرہ ڈھونڈ لیں، وہ آپ کو مل جائے گی، لیکن کوشش کریں کہ خود تلاوت کریں۔ اور دوسرا جو عمل ہے وہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اول آخر 7 دفعہ آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے، 7 دفعہ آپ نے سورہ بقرہ کی جو آخری آیات ہیں وہ آپ نے پڑھنی ہے، سورہ فلق اور سورہ ناس آپ نے 3 دفعہ پڑھنی ہے۔ یہ میں آپ کو ریکارڈنگ کر کے ساتھ ہی اس دم کے دے بھی دوں گا، اگر آپ خود نہیں پڑھ سکتے تو اس دم کو سنیں، اور اسی طرح آپ نے پانی کے اوپر دم کرنا ہے، پانی کو گھر کے اندر چھڑکاؤ بھی کرنا ہے، آپ نے اس کو خود پینا بھی ہے، جتنے بھی گھر کے اندر افراد ہیں سارے کے سارے اس کو پئیں، پیشاب اور پخانے کے ذریعے سے یہ سارے کے سارے جادو کے اثرات جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد،
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد